طفوا الشموع، طفوا اللالات. احنا بس لا نرجع شوية شوية زمن اللالات. مساء الخير والعافية عليكم متابعينا الكرام، حياكم الله. هذه اللالة لطالما كانت أنيس النفوس للعراقيين بأوقات مضت، سواء بأيام الحصار، أيام الدراسة، أيام هواية، بس تبقى لها نكهتها الخاصة. اليوم اجت مصابيح الشحن، لكن اكو ناس لحد الآن ما بإمكانيته يحط له globe شحن، اذا طفت الكهرباء يمشيه على ما تجي المولده، لو اصلا ما عنده امكانية يجر حتى خط المولده. واكو ناس عندها التراث، جيل الطيبين، شيء متعه خاصة. بطيبه مول حصريا جبنا لكم هاي التشكيلة الرائعة من هذه اللالات الجميلة طبعا، وجبنا لكم حتى الشيء الكامل مالتها، الراس زين هو والفتيله مالته، فشي مرتب، بس تحطوها نفط وتخلوها ولو شيء بسيط للجماليه، الزين. ممكن الموائد اذا كانت فد احتفالية جميلة عندكم، عيد ميلاد، شيء يعني يضفي فد نكهة. كل شيء له نكهته الخاصة. هذا الشيء اللي هو هاي اللالات الجميلة، هاي ال style الرائع والتشكيله الرائعة، كان سعرها 4000 دينار. من خلال هذا البث راح نسويها ب 3000 دينار فقط، يعني مو باربعه، صارت ب 3000 دينار. وفارس راح يمرركم علينا بشكل سريع، والى اللقاء.